شوف معايا DS4 الكوارث اللي فيها. حبيت نرد ال faisceau هذا لبلاصتو، انا نجبد فيه هو ما حبش يجي، انا نجبد هو ما حبش يجي. وشو سبحان الله، فيه crochet cache de chaîne نحاوه، فيه كروشي من الفوق يشد بلاصتو. شوف داروا له، انا نجبد هو والو. شو شم دايرين، شوف يا رحم الله، وشنو هذا، وشنو هذا يا خو، والله العظيم. ومن بعد يقول لك اش تهضر على mécanicien، هذا ما نسميهش mécanicien انا كاع، والله ما نسميه mécanicien. شوف السلك من الفوق راني نجبد ما حبش يولي بلاصتو. واش به هذا ثانيت، اضرب طلة نلقاها ليك الكارثة مربوطة بالسلك. يعني هذا تسميه mécanicien بيناتنا، هذا mécanicien راه مرمدوها له الطوموبيل يا خو، والله غير مرمدوها له، حرام عليهم والله حرام. تعبوني، ما كاش حاجة بلاصتها. la sonde court-circuit، بالك هما اللي كرياو le court-circuit. شوف شوف فاش الخيوط راهم جايزين تما، يعني كارثة وخلاص والله الكارثة. بالك هما اللي قطعوا له هذا، داروا له court-circuit في la sonde. شوف معايا الفوقه، الفوقه هاي ليك، هذا ما حبش يتنجبد. هاني نحيت له السلك، هاني نحيت له السلك، ربطو ب attache tout simplement، سهلة ماله، ما تسحقش هذاك السلك كاع، ها ولا بلاصتو عادي كاع. وزدنا حبينا نريكليو ال faisceau هذا باش نحطوه في بلاصتو، عاد ما يجيش، كاينه حاجة يشيداتو. شوف شوف واش نزيد نصيب يا رحم باباك. شوف معايا واش صبت، شوف معايا هاي اللي هنايا، الا كنت تشوفو فيها الخيط هذا ورايح، ام غالقين عليه la durite تاع التربو، الا كنت تشوفو فيها اسنا نزيد هاي لك، غالقين عليه ب la durite تاع ال turbo. دوك يعني هنا كي ما تكريتيكيش، هنايا ما تكريتيكيش، زعما نفترضوها ما تقدرش ما تهدرش. هنايا تشوف الكارثة، حبينا زعما هذا نردوه لبلاصتو باش نكروشيوه في بلاصتو، ما لقوش. هاو الفوقاني فريت، دير له attache هكذا، attache اربطو له les attaches يا اخي ماشي غالي، هلا دير له السلك، السلك يا اخي يدير la masse. رديناه بلاصتو، مازال واسمهم هاي ليك هادي قلنا لقيناها مرمية، انا رديناها بلاصتها. Les électrovannes هم هنايا كاع بلايصهم. La fiche تاع l'échangeur تاع واش يقولوا له ال doseur d'air ريغليناها. Mais يعني كي تشوف هكذا والله غير تتاسف، والله العظيم غير تتاسف. ال FAP désactivé électronique خلاوه له ميكانيك، كارثة، خلاوه هكذاك مبوشي تشق كاع. يعني هذا منكر يقولوا له هذا، والله ما يخدمه. وانا الله راني حاير الناس كيفاش تخدم، يعني ربي يهديكم ان شاء الله وتوليو تخدموا normal، وان شاء الله تصلح له المولاها. تعبتنا شوية انا من هادي، شوف مرمدتني من هادي لهادي، من هادي لهادي، الله المستعان وخلاص. ان شاء الله les mécaniciens اللي راهم يكسروا الكراس الناس يسقموا روحهم ويوليو les mécaniciens ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.